السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل en bonne santé. نتوما تشوفوا ma vidéo، كيفاش حوالكم البنات؟ يا درا واش راكم مع التحضيرات، مع التجهيزات تاع رمضان، مع المشتريات، مع ال nettoyage؟ كل وحده تحكي لنا في les commentaires واش راهي دايرة فيها. كما كنتوا تشوفوا البنات، انا درت لكم هذا الجزء الثالث تاع المشتريات. حطيت لكم الجزء الاول، الجزء الثاني، وهذا نتمنى يكون اخر جزء تاع المشتريات، parce que دائما نقول والله ما نزيد نشري، والله ما نزيد نشري، ونلقى روحي شاريه. العقوبة لكل وحده ان شاء الله اللي في قلبها تشريه. كيما كنتوا تشوفوا البنات، شريت هادو تاع les épices. انا كان عندي هذاك المدور اللي يدور، نحيته، قلت نبدل شوية. القرع هادو البنات شريتهم وحدهم، كل وحده وحدها، شريتها 20,000 للوحده. عجبوني، كبار، ملاح، شابين. من بعد حرت، قلت يا ربي دوكا انا شريت هادو واش ندير لهم؟ كنت حنحطهم في ال tiroir، ومن بعد كنت ندور ندور حتى لقيت هاد ال support، وجات سوا، سبحان الله، جاو سوا مع ال support. ال support شريتو 90,000. هنا يسقاموا لي القرع هذوك 120,000 وال support ب90,000. Finalement حبيبتي تاني كانت شرات كيما هادو ولقاتهم 180,000 بيهم بال support، يعني دارت l'affaire. انا شغل شريت كل واحد وحده، c'est pour ça جاني شوية غالي. وهادوك les tickets البنات تاع les épices كانت شاتهم لي حبيبتي. ودوكا البنات شوفوا هاد الطباسه اللي شريت، هادو تاع الورقه، نهار خرجوا كانوا simples، كانوا عجبوني وما شريتهمش. ودوكا كي شفتهم البنات ب les fleurs هكذا عجبوني، قلت نشري زوج زوج. انا عندي plusieurs modèles، وشنو حبيت نزيد نشري هادو تاع الورده، parce que كنت حابة نشريهم وما شريتهمش. يعني شريت غير ليا وللزوج ديالي. هذاك ال bol راني شريتو 16,000، le creux شريتو ب 20,000، وال plat هذاك ديالو شريتو ب 22,000. Voilà، شريت زوج زوج. كيما الدراري عندهم تاعهم spécial، وانا ولادي صغار، يعني ماشي كبار، الكبير 6 سنين والصغير 4 سنين. وهنا شريت هاد la planche البنات، شريتها ب75,000. البنات وين شريت هاد la planche مع les assiettes؟ شريتهم في Corridor Shopping تاع ولاد فايت، même هذاك ال support تاع les épices. وزدت شريت هنايا البنات هادو les moules individuels اللي دخلوا لل four تاع السيراميك، بزاف بزاف هايلين، شريتهم 38,000 عند زيكادي، 38,000 للوحده. وهنا البنات زدت شريت هذا الهلال، كنت حابة نشريه شحال هذا. كان عندي واحد كبير عليه تكسر لي، ومن بعد لقيت هذا moyen، راح زدت شريته ب60,000. وهذا ال moule البنات تاع الكغاتان، كيما راكم تشوفوا، شريتو 130,000 تاني عند Corridor Shopping تاع ولاد فايت. يبيع العجب يا البنات، يبيع بزاف حاجات شابين. وزدت شريت هنايا هذا البنات، ومن بعد تشوفوا يعني كيفاش نديكوري الكوزينة تاعي، كيفاش كانت وكيفاش نردها بالمشتريات اللي شريتهم. شريت هذيك تاع شريتها 25,000، الاخرى شريتها 20,000. شوفوا البنات، شوفوا لي هنا، كنت شريت هاد القرعة تاع Bubbles، كنت وريتها لكم في الجزء الثاني تاع المشتريات، وتكسرت لي في نهارها، نهار اللي شريتها نهار اللي تكسرت لي، مور ما درت لكم الفيديو. كان جايز وليدي هكذا وطيحها لي، بزاف بزاف fragiles، لازم تحضروا عليهم. وزدت شريت وحدها كي شفت هادي تكسرت لي، كنت حبتها بالبزاف. Donc هادي اللي تكسرت نرميها، وشريت واحدة اخرى نرومبلاسيها بها. يعني البنات انا ما نحبش حاجة مكسرة في الدار، sinon قالوا لي ديريها vase، ديريها هكذا، انا ما نحبش حاجة مكسرة في الدار، ماشي مليح، porte-malheur. زدت شريت البنات هذا تاع الفريجيدار، شريته ب40,000، شريته هنا في عين بنيان. دوك نوريلكم كي حطيته في الفريجيدار ديالي كيفاش جا، بزاف بزاف شباب. زدت شريت البنات هذا الروبو، هذا ال hachoir، كان عندي déjà ومن بعد ولا غير مليح البنات. هذا تاع ال inox، كان عندي تاع بلاستيك، قلت نشريه يزيد يعاوني في رمضان. Voilà، هذاك شريته 150,000 البنات في ولاد فايد تاني. شوفوا البنات، شريت هاد الباطا، bon هاد العلبة تاع الزجاج شريتها ب30,000 برك، يعني ماهيش صغيرة بزاف وما راهيش كبيرة كبيره، يعني راهي شوية متوسطه. Voilà بنات، هادو مشترياتي تاع الجزء الثالث، نتمنى منكم يعجبوكم، ونتمنى ديروا لي j'aime، ديروا لي commentaire شباب، وتبارطاجيو القناة مع الاصدقاء والاحباب. ودوكا البنات حبيت نوري لكم تاني كيفاش جاو هادوك في الفريجيدار، جاو بزاف شابين كيما راكم تشوفوا، unis، شغل حاجة بزاف شابه، ماشي خلوطه، ماشي les couleurs، ماشي حاجة بزاف شابه. شوفوا شحال شابين، شريتهم ب40,000. Voilà. وهنايا جيت نعمر لكم les épices. شوفوا بعد ما غسلتهم ونشفتهم درت لهم كامل هذوك التيكيات كيما راكم تشوفوا، ودوك جيت نعمر فيهم les épices ديالي. انا هنا les épices ما شريتش بالميزان، شريت كل واحد كل paquet وحده. هنا تاع هادو التوابل الهندية اول مرة نستعملهم، ماشي موالفه نستعمل هاد la marque، قلت نجربهم ان شاء الله على رمضان. كيما هنا فلفل الاسود ديالهم، شوفوا نسيت ما بيش شحال غرام فيه، كنت نرميتها بصح هادي سقاملي 16000. شوفوا 16000 قد من عمرت لي العلبة، على بالي فلفل كحل غالي شوية. هنا زدت شريت الكركم، هذا كنت شريته بالميزان، وشريت هكذا شوية les épices، ومن بعد نبارطاجي معاكم تاني. وشريت قضيان لشهر رمضان. انا البنات انا نخليكم هنايا وانتظروني في فيديو اخر نبارطاجي معكم كلش.